الركراكي. شكرا الدراري اللي داروا في كاس العالم. دابا الناس، دابا عاد كنحسوا ملي الناس فرحوا معنا. وهاد le trophée بغيت نحط اللعابه وال staff ديالي اللي خدامين واللي كيحطوا le maximum. فرحه كبيرة اللي حطوا هذا انجاز تاع الرئيس ديال الجامعة على الخدمة اللي دار. Donc voilà، مزيانه على المغرب، وشكرا لسيدنا الله ينصروه على اللي كيدير علينا وعلى l'aide اللي كيعطينا ديما. على مختلف الرياضات المتنوعه، كره القدم داخل الصاله، كره القدم المنتخب الاول، الوداد، الرجاء، يعني نهضة بركان، كاين واحد النهضة كرويه. اليوم كاين التتويج ديال وليد وكذلك فوز ديال القجع. اللي كتخدم الحمد لله كتوصل، مازال مازال نشوفوا القدام الحمد لله. ما الحق اللي مهم هي الناس دابا في العالم كيجيبوك باش يحطوا لك des trophées، donc كتفرح على المغرب. كلمة اخيرة للشعب المغربي والجمهور المغربي اللي كيتسنى من وليد، شنو توعدوا في المستقبل القريب؟ هو ديما ديما كنعرفوا الجمهور ديالنا كيستنى ديما اكثر من حنا. غنزيدوا القدام بحال اللي كنديروا في اي ماتش، نفرحوهم، نفرحوا بلادنا ونفرحوا بلاد المسلمين ان شاء الله، ويبقاو معنا وديما سير بحال.